في 2007 ذاك السي الهمة، ما عرفت شكون اللي جا قال لي أودي خرج واجه هاذو في الشارع، ما استطاعش يغلبنا في القصر الملكي وبالعلاقات ديالو مع الملك، وما استطاعش يغلبنا في وزارة الداخلية، كان كاتب الدولة في الداخلية، قال غادي نخرج نتواجه أنا وياهم، مع الخرجة وهو يزلق، مشى ل 2M، قال لهم الإسلاميين بحال الهوامش، هامشيين، هاي هاي تفج في الهامشية كي دايرة السي الهمة. ذاك النهار اتصلوا من القصر الملكي بالسي سعد الدين العثماني، قالوا له عندكم حق الرد في 2M، هذا السيد اللي قال هذا الشيء ماشي حتى شي واحد اللي اتفق معاه عليه، الصفعة الأولى. ومن ذاك النهار هو كيتلقى الصفعات. قال اش كاين ما كاين، قال يدير واحد الحركة يجمع فيها كافة الديمقراطيين. إلا جمعتي كافة الديمقراطيين غتحارب بهم شكون؟ وحشر لسليمان جنوده من الإنس والجن والطير هم يوزعون. واحد الفقيه قال ودي سيدنا سليمان كان كل شيء معاه، جا عنده جمال الدين الأفغاني قال له إلا كان كل شيء معاه غيتحارب بهم مع من؟ مع من غيتحارب بهم؟ هذا بغى يجمع كل الديمقراطيين. وشويه شاف الحركه ما كلاتش قال نديروا حزب، غير اختاروا الاخوان عبد الاله بن كيران الامين العام، وتحولت القضيه لصالح العداله والتنميه الحمد لله، وتزرعت روح جديده، ناضوا كيجريو يديروا حزب في بضعه شهور، وتعطت الوسائل الدوله، واستطاع يجي هو الاول. مع ان هذه مصيبه، حتى واحد ما كيتزاد اليوم يولي هو الاول غدا، خاصك تاخذ وقت وتكبر في خاطرك، ما كيجي مره واحده ويكبر مره واحده غير المصائب، الموت والزلازل والبراكين هادو هما اللي كيجيو مره واحده، والمصائب هادوك تيجيو كبار وتيصغاروا، تيجيو كبار وتيصغاروا، والشيء الاخر تيجي صغير وتيكبر اللي فيه النفع. حنا اخويا راه هادي 35 عام وراه كاين اللي سبقونا، راه جايه 40 عام وحنا خدامين يا الله يا الله. المغاربه بداو دابا كاين ماشي بوف غتولي انت هو الاول، ما يمكنش. وبدا كيزير فينا وجا هرس لينا الدار البيضاء، سي وحنا كنسيروها مع سجيد في امان الله، جا هرس لينا الدار البيضاء، قاومناه قاومناه. وعاود رجع وطمع، ما قدوش داكشي، قال والله هاد الرباط والدار البيضاء وثلاثه وما نهرسوهم. وجاو داروا العوبه للسي جامع المعتصم، رمز المسؤولين الشرفاء في الجماعات المحليه. وجاو وداروا ليه ملف مفبرك ودخلوه للحزب للسجن، هو ومجموعه ديال الشرفاء وديال الناس، باش يقولوا رجال الاعمال وياكم تقربوا للعداله والتنميه، باش يقولوا الموظفين وياكم تقربوا للعداله والتنميه، باش يقولوا المستشارين وياكم تقربوا للعداله. لان هاد المستشارين والموظفين ورجال الاعمال كانوا كيقولوا لهم، كيقولوا، ولكن ملي تلاقاو مع جمال المعتصم لقاو راجل معقول، لقاو راجل عنده الكلمه، لقاو راجل ما تيخويش بعباد الله. ارنا دابا ملي دخلوا السي جامع المعتصم للحبس نهار 12 فبراير، نهار 12، نهار 12 يناير، نهار 14، نهار 14 يناير طاح بن علي. وملي طاح بن علي طاح النموذج ديالهم. كانوا كيقولوا بغاو يديروا بحال بن علي في المغرب. هذا راه المغرب ابوي، هذا راه المغرب. طاح النموذج ديالهم وتكسرات، تكسرات مع 20 فبراير، تكسرات الجرات، تكسر الجرار ديالهم. وخرج السي جامع المعتصم يوم الجمعة، ويوم الاثنين 21 فبراير كان بجوار جلالة الملك في المجلس الاقتصادي والاجتماعي.